يلا يا باشا نجرب، يلا يا باشا. بس يعني اللي انا شفته ده مش منطقي. يعني هو ده عنده فرط سرعه ولا عنده ايه؟ انا مش ماشي، بس احنا عايشين عشان نجرب. يلا يا باشا، يلا يا باشا. ايه رايك؟ سرعه ايه؟ مفيش اسرع من كده، اقسم بالله ما في اسرع من كده. انا ولا هو؟ تاني تاني. الله الله. بصوا يعني، اهو اهو. في اسرع من كده يا باشا؟ احنا الحمد لله مفيش حاجه تقف قدامنا، احنا كمصريين مفيش حاجه تقف قدامنا. وبعدين يا باشا بقى ربنا يستر. عايز اقول لك على حاجه، بطأ الفيديو كده في اوله كده وهو بيحط، هتلاقي في حركه مش طبيعيه، تمام؟ بس انا برضو كلتها بدماغي، بس احنا برضو صراع. المهم بقى اشوف اللي وقع دوت عشان ما نتضربش. اي خدمه، مش